صورها بشوف صورتها قال طلع على وجهي هلا طلع تفضل عليها. هلا انت شو بتسوي؟ خلفك فيك تطلع على وجهي. تشوف حالها وبتشوفني تطلع على وجهي. لا خير. هلا. بس مجرمة صارت. اجى سوى كثير انا عليك واحنا قاعدين ورا. انا قلت له يا حبيبي بكره نقي عطاوي. قال ليش يا اخي؟ قلت له والله هذا اللي معلق عليها يا بيطلع عينه يا بتقتل لك اياه ولحق عطاوي. Beautiful. Absolutely beautiful.